عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نحاولوا نشرحوا الدرس ديال لي فيغور دو ستيل اللي هو من اهم الدروس اللي كاين عند الناس سواء في البكالوريا احرار او تلاميذ السنة الاولى بكالوريا، يعني في الجهوي. واغلب الامتحانات تيطلبوا من التلاميذ سواء في البكالوريا او في السيزيام انهم يستخرجوا لي فيغور دو ستيل من داك لو تيكست اللي تيعطيوهم في الامتحان. كما انه ايضا واحد من الدروس اللي تيخلعوا الناس، هاد الناس هادو اللي عندهم الباك او السيزيام. اذا حنا اليوم غادي نحاولوا نشرحوا هذا الدرس هذا بابسط طريقه ممكنه اللي غادي تخلي كلشي يفهم ويقدر يميز ما بين سواء الاصناف ديال لي فيغور دو ستيل او الانواع ديالها، لان الصعوبه ديالهم كتجلى في انهم فيهم بزاف ديال لي فيغور دو ستيل كيتشابهوا. وباش نقضيو على هذا المشكل غادي نقسموهم لربعه ديال المجموعات، يعني او اربعه ديال الاصناف. هما راه كاين اكثر، كاين تقريبا شي سته، ولكن في سيزيام او الباك في المغرب تيطلبوا منا تقريبا اربعه ديال الاصناف اللي تيتعاودوا ديما. اذا كيف ما تم كي غادي نقسموهم، يعني كاين سته ديال الاصناف وحنا غادي نهزو اربعه ديال هاد الاصناف هادو اللي يعني مهمين وغادي نحاولوا نشرحوهم. ولكن غادي يكون على حساب يعني غادي نقسموهم حتى هما. هذا الفيديو غادي نشرحوا فيه جوج ديال الاصناف، والفيديو القادم غادي نشرحوا فيه الصنفين الباقيين. اذا على بركة الله غادي نبداو اولا بالتعريف ديال لي فيغور دو ستيل. اشنو هما هاد لي فيغور دو ستيل؟ سي دابور اون مانيير ديكسبريمي. اذا هي اولا او هما اولا واحد الوسيله للتعبير. Une figure modifie le langage ordinaire pour le rendre plus expressif. إذن هاد لي فيغور هادو أو هاد لي فيغور دو ستيل تيحولوا اللونغاج العادي، يعني اللغة العادية تيحولوها باش تولي أكثر تعبيرا. Il existe nombreux types de figures de style. إذن كاين بزاف ديال الأنواع ديال لي فيغور دو ستيل، وغادي نشوفوا أول نوع اللي عندنا في هاد لا فيديو هادي. Les figures de style d'amplification. Les figures d'amplification modifient le son des mots en les rendant plus forts, plus évocateurs. إذا بكل اختصار هذا النوع هذا هو اللي تنسميوه المبالغة، يعني تتبالغ في شي تعبير معين باش تخليه أكثر، يعني تخليه قوي أكثر. إذا غنشوفوا هاد أول نوع من هاد الصنف هذا اللي هو l'anaphore. Il consiste à reprendre plusieurs fois le même mot en tête des vers successifs او فراز. اذا كان في هاد لانافور كيما غادي نشوفوا المثال، كناخذوا واحد الكلمه وتنعاودوها على راس كل جمله او لا كل بيت شعري، لانهم هاد لي فيغور دو ستيل او يعني باللغه العربيه الصور الشعريه او اوجه المجاز او اوجه التشابه، يعني الترجمات كثيره جدا. اذا تيكونوا سواء في الادب يعني في النثر او في الشعر. لان هاد لانافور هادي تناخذوا كلمه واحده كنعاودوها على راس كل جملة أو لا كل عبارة أو كل بيت شعري. باغ اكزومبل عندنا حناها tout agité, tout pensif, tout rempli du désir d'être savant. إذا عاودنا هنا تو تخوا فوا. عندنا ليكزومبل الثاني très joli et très docile. إذا عاودنا هنا لو مو ديال très دو فوا، نقدر نعاودها اكثر من جوج ديال المرات، يعني على حساب الكاتب شنو بغى يوصل. اذا هذه هي لانافور. غادي نشوفوا لا ريبيتيسيون اللي هي تقريبا تتشبه ليها، ولكن الفرق اللي بيناتهم هو ان لانافور تنعاودوا كلمه واحده، اما لا ريبيتيسيون فكنعاودوا عباره كامله ماشي غير كلمه واحده. consiste à reprendre un même expression dans le même énoncé. إذا تنعاودوا واحد العبارة أو واحد التعبير في نص أو في واحد التعبير معين. Il lui prit innocemment la main. Le jeune homme baisa innocemment la main de la jeune demoiselle. إذا شفنا هنا innocemment la main innocemment la main تعاودات دو فوا. إذا هذه هي لا ريبيتيسيون، تقدر تعاود دو فوا، تقدر تعاود بلو كو دو فوا، يعني أكثر من جوج ديال المرات. دوزو نشوفوا الصنف او النوع الثالث في هذا الصنف هذا. عندنا لا غراداسيون.
أو التدرج. Il leur donne les termes d'un énoncé selon une progression croissante ou décroissante. إذا يعني تنمشيو بالتدرج في هاد لا غراداسيون هادي ها. تنكونوا إما طالعين أو لا تزايديا أو تناقصيا. عندنا فخاش غاس ابيتيسون. إذا هنا تنوصفوا أكل أو لا يعني واحد حلوى معينة فخاش غاس appétissant. Dans le deuxième exemple, je suis mort, je suis mort, je suis enterré. إذن أنا أموت، أنا مت، أنا مدفون. إذن عندنا هنايا يعني غادي بالتدرج je suis mort, je suis mort, je suis enterré. إذن كيكونوا بزاف ديال كاين بزاف ديال لي زيكزامبل اللي كيكونوا العبارات أو الكلمات أو تيكونوا مرتبين إما تصاعديا أو لا تنازليا. عندنا l'hyperbole. Utilisation des superlatifs meilleur, plus, des chiffres exagérés. كنستعملوا أسماء التفضيل أو يعني أرقام مبالغ فيها، أعداد مبالغ فيها باش نعبروا على واحد الحدث. مثلا عندنا هنايا les mœurs les plus douces, ce meilleur des mondes possible, le plus beau des châteaux, la meilleure des barons possible, un des plus puissants seigneurs de Westphalie, le plus grand philosophe de la province et par conséquence de toute la terre, le plus beau et le plus agréable des châteaux possibles. إذا تنشوفوا هنايا أنه كاينة مبالغة. عندنا فولتير فاش يوصف لنا الأخلاق ديال كونديد لي مور لي بلي دوس يعني الأخلاق الأكثر لطافة. سو ميور دي موند بوسيبل يعني هذا العالم الأفضل ما يمكن أن يوجد. سو بلي بو دي شاتو يعني هذا القصر الأكثر جمالا أو الأجمل على الإطلاق. لا ميور دي بارون بوسيبل يعني فولتير هنا تيوصف الزوجة ديال لو بارون توصفها بأنها لا ميور الأفضل. ان دي بلي بويسون سينيور دو لا ويستفالي إذن واحد من أكثر الناس قوة في ويستفالي. لو بلي غران فيلوزوف دو لا بروفانس يعني أكبر فيلسوف في المنطقة أو في الإقليم. et par conséquence de la terre. إذن هنايا كاينة ليكزاجيراسيون يعني تيقول لنا أنه أكبر فيلسوف في القرية وبه أيضا هو أكبر فيلسوف على الأرض. لو بلي بو اي لو بلي اغريابل دي شاتو بوسيبل يعني تنشوفوا أنه تيبالغ هنايا في وصف سواء القصر أو أخلاق كونديد أو وصف الفيلسوف بونغلوس أو وصف الزوجة ديالو باغون لا باغون أو يعني المبالغة في الوصف. وكيستعمل أسماء التفضيل وكنستعملو أيضا دي شيفر إكزاجيغي يعني أرقام مبالغ فيها باش نعبرو مجازيا على واحد التعبير عادي. غادي ندوزو دابا نشوفو الصنف الثاني هما لي فيغور d'opposition. Les figures de style d'opposition sont pour but de rapprocher ou de mettre en lien deux éléments opposés. إذا لي فيغور دو ستيل دوبوزيسيون يعني تيكون فيهم تضاد. الهدف ديالهم هو أننا نقربو نديرو واحد التقارب ما بين واحد جوج تعابير متضادة. إذا غادي ندوزو نشوفو الأنواع ديال هاد الصنف هذا باش نقدرو نفهمو أكثر. عندنا l'antiphrase consiste à dire le contraire de ce que l'on veut dire vraiment exprimer. Il est souvent un moyen de l'ironie يعني هاد l'antiphrase كنقولوا واحد الحاجة اللي أصلا هي ضد داكشي اللي بغينا نقولوا يعني وكنستعملوها بزاف في السخرية وفي التهكم. Rien n'était si beau, céleste, si brillant, si bien ordonné que les deux âmes.
إذن هنايا كونديد مبغاش يقول لنا أن لي زارم أو الجيوش، لي زارمي، مبغاش يقول لنا أنها فري كانت جميلة وكانت جذابة وبراقة وأكثر تنظيما يعني. هو بغى يقول لنا العكس ديال هاد الشيء هذا، يعني بالغ في الوصف ديالهم لدرجة أنه يمكنش نتا تصدق أنه كاين شي جيش جميل لهاد الدرجة هادي، وأنه يعني منتظم وبراق. يعني فولتير فهاد لينونسي هادي استعمل لونتي فراز اللي هي ضد داكشي اللي كان بغا يقول. بغا يقول لنا أن داك الجيش راه خايب، و مثلا بغينا نشوفوا اشنو بغا يقول لنا، ان داكشي راه ما فيه ما يتشاف. عندنا لوكسيمور associé dans un même groupe syntaxique deux mots ou deux sons opposés. إذن في لوكسيمور تنديرو جوج ديال الكلمات وحدة حدا وحدة وتيكونوا متضادين، يعني وحدة ضد الأخرى. عندنا نشوفوا لي زيكزامبل باش نقدروا نفهموا. Nakondé se cacha du mieux qu'il put pendant cette boucherie héroïque. إذن عندنا بوشخي يعني مجزرة أو مذبحة. إيغويك يعني مذبحة، ما كاينش شي مذبحة اللي غادي نقولوا عليها أنها بطولية. كل المذابح أنها مدانة ومستنكرة ماشي بطولية. عندنا لو دوزيام اكزامبل سيت اوبسكور كلارتي، يعني هذه الظلمة الواضحة أو هذه الظلمة المضاءة. يعني ما كايناش شي حاجة، شي ظلمة مضاءة أو واضحة كي طومب ديتوال. يعني كاين هنا اوبسكور ضد لا كلارتي، يعني جوج ديال لي مو سون اوبوزي. إذن هذه هي لوكسيمو. عندنا لونتيتيز usage de deux mots contraires dans un seul énoncé, une phrase, un texte. إذن الفرق ما بين لوكسيمور و لونتيتيز هو أن لوكسيمور تنديرو دو مو وحدة حدا وحدة، أما لونتيتيز يقدروا يكونوا بعاد، يكونوا كلمات وحدين أخرين بيناتهم، يقدروا يكونوا بعدين، يقدروا يكونوا في وحدة في الأول ديال الجملة وحدة في الآخر، أو لا في، يعني ماشي بالضرورة يكونوا وحدة حدا وحدة. عندنا لي ترومبيت، لي فيفر، لي طومبور، لي كانون فورمي اون هارموني. إذا تنشوفو ما يمكنش أن لي كانون يديروا لنا اون هارموني، يعني واحد السيمفونية. يعني لي زارموني لي كانون و لارموني كلمات متضادة. عندنا باغي اي تو بوتي سي لا سا فري غروندور. عندنا بوتي وعندنا غروندور، يعني بوتي صغيرة وغروندور الكبار ديالها أو كبيرة. إذن جوج ديال الكلمات متضادين. إذن هذا كل ما يتعلق بهذا الدرس هذا في هذا الجزء الأول منه. يعني مازال كاين عندنا الجزء الثاني اللي غادي نشرحوا فيه الصنفين اللي باقيين آخرين. إذن نتمنى تكون لا فيديو عجبتكم، ونتمنى الشرح يكون يعني ساعدكم باش تفهموا هاد لي فيغور دو ستيل. ونتمنى اي واحد عجبته لا فيديو يدير ابوني للقناة تشجيعا ودعما لنا، والى اللقاء.